صرقة طلعت تقول حد انظر تصريف السبحان في الزمان وشاف المكان المعلوم اللي عامر كان بالمله والضحك والفراش وبلد مقرش بتايم لان وبلد كان الخير اللي انحاش وبلد دق احبال الحيوان قد حان وحبال رواش وبلد كان الخير هميدان وبل الضو وبل المعاش وهالفلان يجوله الفلان يكشوهم بالخنط والاكباش واللاق وشديان وخرفان واص وحميري والشركاش والمعشة بس الله يملان وليل الطلم ورشراش وبلد كان جماعة بيضان وبلد مجلس ما قط حراش بين خيام وطرحة زيان من لوبر وبرك تنقراش وذاري سياح الحيوان لا عباد عليه الرقاش ومكان جبار البشوان واحد راش وواحد مراش عاد اليوم شافوا الدكان يعرف عن حال الدهر عماش يعرف عن ذاك الدهر الفات دهر اليوم اخبار وقفات وعطات بلقفوت وطات دهر غليظ معناها علاش دهر ركوب صياد حزينات ودهر زناد ودهر منقاش وتبدل في القرن العشرين ذاك الحال بحالات اخرين عاد اللي كان اصلا نشين خلع عنا زين وكذاش وعاد الحال اللي هاكمتين وهالدين اللي شي ينحاش وكثر الرد وعاد التلفين على التيف اللاش من التيف اللاش والتصوير وحالات اخرين وعاد الخلق اللي قاعد كاش وعاد اللي كامل هب ودب عنده صفحة فيه يكتب ويشقر ووجهه ويسب مبلوس وواحد فاش ويمن وجهك يتقلب خوف عليه بكلمة انتاش وخلع عنا دار وتوف اللاكي باللي هاك حراش عاد الخلق متكي وقوف ومجمع ويخرص في الشاش بالصابي وبالاطرش في المكفو بالخمرات ولكن ما رفعش ها صرقة طلعت تقول حد انظر تصريف السبحان في الزمان وشاف المكان المعلوم اللي عامر كان بالمله والضحك والفراش.